حامية داعش مثل حرمه يصير صراخ، وين يطير وين يولي نروح نجيبه من الياخ. لا داعش لا مية داعش مثل حرمه يصير صراخه، وين يطير وين يولي نروح نجيبه من الياخه. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلال، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. انت ما تعرف شي عن طبعي ذياب وجابتنا ذياب، واللي مستره من ترابي اسحق راسه وراس الجاب. ما تعرف شي عن طبعي ذيابه وجابتنا ذياب، واللي مستره من ترابي اسحق راسها وراس الجابه. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلاب، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. ياهو اللي يقدر يندق بينا يندق بعراق وانبار، بالمقلوب نعلقه تعلق والكعبة نعلقه بجناره. ياهو اللي يقدر يندق بينا يندق بعراق وانباره، بالمقلوب نعلقه تعلق والكعبة علقه بجناره. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلال، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. عراق ام ربتني ربتني شلون اخذ حقي، تاني هانا الطقاقه يا معودة خيلك بس طقي. عراقي ام ربتني ربتني شلون اخذ حقي، ثاني هانا الطقاق يا معودة خيلك بس طقي. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلال، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. بعدك ما تعرف شي عني بفلوس انا شريها العرقه، نتعزم انا وربعي اكبر شارب حلقة فرقه. بعدك ما تعرف شي عني فلوس انا شريها العرقه، نتعزم انا وربعي اكبر شارب حلقة فرقه. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلال، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. شبكة امي وباست راسي لا ترجع وتشمت ناسي، لو منصور انت بحيل الله لا ترجع بيك ارفع راسي. شبكة امي وباست راسي لا ترجع وتشمت ناسي، لا منصور انت بحيل الله لو ترجع بيك ارفع راسي. مثل بيلي لك مثل بيلي لك مثل بيلي لك يا تسأل معروفين احنا خوش جلال، احنا اهل المدن من نزهق السرمى يصبح عيد قاعد قوم نشكر. الهندسة الصوتية والتوزيع عقيل المياحي وصادق القريطي. أداء المنشد حسام الفريجي والمنشد عيسى أبو كيان الفريجي. كلمات الشاعر المبدع صباح الطائي. تم التسجيل في استوديوهات ميديا عليه السلام.